قام بتسجيلها والتأليف بينها محمد ابن أحمد أبو ليلى الأثري، كان الله له وعفى عنه. وأنا بقول إلى الآن الأخوان المسلمين مضى عليهم 60 70 سنة ما أدري على الضبط، ما أخرج الجماعة عالم فيهم حتى يتوجهوا بما يلزمهم من تفسير آية، من معرفة حديث صحيح من ضعيف، من معرفة اختلاف العلماء ما هو الصواب، كما سأل آنفا وين راح هذا الأخ، هذا هو مو بعيد عنا. أي نعم، واحد لسه ما نبع منهم. إذا شوف فائدة الدعوات هذه والحزبيات. وعلى ذلك فقس جماعة التبليغ الآن، وين العلماء؟ نحن بنقول لهم يا جماعة بدل ما تخرجوا مثل اليعسوب واليعاسيب من وراء إيش هكذا، اجلسوا في المسجد تدارسوا القرآن كما قال عليه السلام: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا غشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. لا، ليش؟ لأنه هذا الجلوس في جهاد للنفس، في حصر. ولذلك يقولوا بعض الناس العلم جاف. صحيح جاف، بده صبر، بده جلد. أما أخرج من مكان لمكان، خاصة إذا كانت الأمكنة خضراء وجميلة مثل أوروبا وأمريكا والبلاد هذه، فيؤخذون بهذه المناظر ويشغلون عن دراسة السنة. فهات، وين دراسة العلم؟ وين الدعوة إلى العقيدة الصحيحة؟ وين تمييز الصحيح من الضعيف من الحديث؟ أعطيني إخوان مسلمين يعرفون يصلون صلاة الرسول عليه السلام. أعطيني حزب تحرير يحسنون يصلوا صلاة الرسول. من جماعة التبليغ أبدا، كل مين على مذهبه الله يعينه. إذا شو هالإصلاح هذا وشو هالدعوة هذه؟